code من ال list. نجي الأول instruction، هاي ال instruction نخلق pointer on the stack this way. هاي A، هاي stack memory، stack memory، هاي ال A، معينة على، طبعا لأن new تريد M1 من ال heap، وعندنا هون data ال object فيها. لما نستدعي ال constructor نروح لهون public int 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 x، هاي ال data members هاي تصير فيها واحد، عندي لها واحد من هون، وال pointer هذا بصير فيه null، فهون بصير واحد، هون نعمل له null shorted. Okay، نفس الاشي نجي لهون على next instruction، عندنا B stack memory، هاي هون عنوان وهون عنوان، وين معين؟ على هذا ال data بال heap. وبالاستدعاء ال constructor نجي لهون، هاي فيها اثنين، وال list هاي ال n pointer نعطيها null لأنه عديناها null من هون، فالصفي هاي فيها اثنين وهاي فيها null، فهون اثنين وهون null. وعلى C next instruction list، نروح نعمل C، هاي C عين على object، وراح نعدل ال constructor 3 و null، ونعوض بال constructor هون نطلع عنا 3 و null. هاي pointer وهاي pointer هاي pointer. هسه connect nodes عندنا A next تساوي B، طبعا next هاي next، هاي next ال pointer اسمه next. ايش راح يصير؟ تساوي B، هاي يعني A لأنه هذا معين عليها، وهاي B وهاي ايش؟ C. فهاي راح تعين، تلتغي من هون ال null، بتعين على ال B next. لاحظ في عندنا A ك pointer هون، وعندنا pointer كمان هون ال next. هسه next instruction B new B next C، ف B هاي next لل B next راح وين تعين؟ على ال C هون. Okay، وهاي التغت طبعا. Okay، هسه شو صار عندنا؟ صار عندنا ال A معين على ال B، في ال null ال next لل A معين على ال B، وال B معين وين؟ على ال C. بمعنى العنوان. طيب فصار التعيين زي هيك. okay، فالعنوان B اللي هو وين صفى؟ صفى ب next، يعني ال next هاي تساوي B، هاي ال B اللي هون. لما حكينا B next تساوي A next، آسف، A next تساوي B، فال A next تساوي B، ف next صار فيها B، وال B next تساوي C، هاي اللي هون، فصار عندنا B next C، فصار ال C اللي هون، C اللي هون صارت وين؟ في next اللي هون، يعني صاروا متساويات. okay، انا عملناهم بال instruction هذولا. هسه هاي طبعا virtual memory هون. هسه بنروح على ال while، next instruction اللي هو ال while loop هذا، وبدنا نعمل while a next does not equal null. ف a يعني بنروح زي هيك a وبعدين next does not equal null. okay، فهاي فعلا لا تساوي null بال condition اللي هون، فنطبع، فنطلع نروح على ال condition، بعد ال condition بنروح على ال output statement لانه هاي true بال while loop. شو راح نطبع؟ هاي ال out هون، رايحين نطبع ال cout AX، نروح على A وال X اللي هي هاي فيها واحد صح؟ نطبعه واحد. هسه A تساوي A next، A تساوي A next، ايش يعني؟ انه هاي ال A اللي هون راح تصفي معينة هون، okay، معينة هون، هاي ال A تساوي A next، نروح على ال A next اللي هي هاي، يعني عنوان ال B صفى وين؟ بال A، وهاي التلت، okay، يعني صفت B كأنه هون. الآن بدنا نطلع من جسم ال loop، نرجع لهون while A next does not equal null. طبعا ال A next اللي هي هاي، وبعدين نجي على next اللي هي هون، هل تساوي null؟ لا تساوي null، true. فننزل cout AX. هسه وين ال AX؟ AX معينة على هذا المكان الجديد لأنه رحلناها من هذا المكان. okay، فاجت لهون، فال A next هي 2. هسه نرحلها كمان مرة، A تساوي A next، هاي A شو بدنا نحط؟ بدنا ننسخ العنوان C باستخدام A تساوي A next، ف A next اللي هي نجي لل A وبعدين next ننزل لهون اللي هو C بالأصل، فراح ينتسخ ويصفي هون، فبالتالي هاي راح ترحل، هاي الصفي C كأنها العنوان. okay، فراح هاي تلتغي ونرحل من هون لهون. okay، فلا تطبعها راح تصفي C، لا تطبع A. فهون شو صار عندنا؟ صار ال C معين على ال A، ال C يعني ال C القديمة، صرنا معينين على هذا المكان. okay، هسه cout لما نجي نهاية ال loop طبعا هون نرجع هل تساوي null؟ true، فهاي null هون. لأنه هاي ناقص هاي A next تساوي، هي لسه A هون بس عنوان داخلها C، العنوان اللي هون يعني. okay، ف now is false، فنطلع من ال body ونروح نحط ال body، وبعدين نجي لهون C out A X، C out A X، ف A X اللي هي هاي طبعا، يعني ما نروحش على next، و A X اللي هي 3، فنطبع 3. okay، شوية عويصة، فإذا نروح نعملها ك list فبالصفي زي هيك 1، هاي رايحة على الثاني 2، وهاي رايحة على الثالث 3، وهاي طبعا شرت هون shorted عمل زي هيك. okay، شكرا جزيلا.